علاوي. شكو؟ هذا خطيه ابو السيارة مال الرقي. إيه. انقلبت السيارة مالته، وهاي العالم ما تخاف الله، باقوا الرقي مالته، باقوه كله وشردوا. لا والله. والله العظيم. عالم ما تستحي. ما تستحي. يلا يلا، ما رخصتك. حبيبي حبيبي. ما عقوبة العاق لوالديه؟ مرتكب كبير. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن عقوق الأمهات ومنعها، فعقوق الأمهات من كبائر الذنوب، أعاذنا الله وإياكم منه. ما كنت تحكي يا شيخ، اعتقد انا طلبت الطلاق وانت ما قبلت، صح ولا لا؟ ايش وقت تحكي يا شيخ؟ شو وقت تحكي يا شيخ؟ شو وقت تحكي يا شيخ؟ تقول مثلا اسمال اسمال المقبرة، اسمال المقبرة، no no no، sit down inside. يعني شنو؟ يعني ضيجة. السلام عليكم شباب، طبعا شباب مثل ما تشوفون عفونا بحالي صايم، الله محمد عليكم، عفونا بحالي. وين جايزين ظاهرنا شلون زيانة راح زينة الا تخبر، واللي هي القرعة، لان ظاهرنا الاقرع. اقول لك هاي صدق صيني بابا، هي هاي الياباني قالت لي. مثل ما تشوفون هنا بطشت بيه بطش بشعره، وجاي ازين اني. طبعا شباب اللي يحب يشوف ظهر Minuto. Me lo como. Salsa y picante. هذا بس يعني راد له شوية قوه. تمام. اها، حلو. تمام. حبيت، ترى شيء حلو. العفو، ممكن اضربك طلقه؟ هذا اللي السلاح اللي خاص بينا احنا كوزارة الداخليه، نوعه كلوك. كلوك. يكون يعني في امان انه حلو. بعيد عن الاطلاق. حلو. هذا. اه يا رجلي، اه يا رجلي. نقول حدر التراتي برد والقنطرة بعيدة، أمشي وأقول وصلت والقنطرة بعيدة. باين عليه تايه. باين عليه تايه. ونقضني مشي الدرب والشوق هز القلب والقنطرة بعيدة. تايه هو انت، ما انت كده بتهبط. ايوه، تايه تايه. جو بايدن please help us، جو بايدن help us please. صدق انا قلقت بعد please دي. امنحنا تأشيرة سفر لاس فيغاس، لوس أنجليس، any city please please. فظيعة في الانجليزي، فظيعة. انت غلطاتك هواية، يعني انا يحتاج اسوي غلطات عمري مو غلطات عمري. اي شفت، يراد لك أكثر من برنامج. شلونك علاقتك بالاوشام؟ ما شاء الله وشك حلو، اقدر اشوفه؟ اي عادي. اي شوفي لي. دخلنا مرحلة القلع. طالما دخلنا القلع نطلع وكان فاصل. ثانية. طلعونا فاصل يا اخوانا. دعيني أصب لك الشاي، أعجبك الشاي؟ ويموت شاي ضيم. ايه. وعلي يونس ضيم. مع احتراماتي لاهل الشاي، عزلوا عزلوا. خلي يفتحون الشاي. عرف عن نفسك حتى نبدي نسأل. انا استمديت هوايتي من دراستي وحبيت الرسم. مين دي يا سميحة؟ واحدة صاحبتك؟ وفتت مجال الميك اب. ترى لك إيه يا بابا، ده ولد. ده ولد؟ سبحان الله، كده كده. الكورونا له خصوصية انه هو جديد، بس تعرفون احنا كعراق ما راح يصير عندنا. اقول له العم على ابوك يا ابو. نحن بلد لا يعني هذا الفيروس لن يتوطن به، يعني ما راح يعيش به. قوم ضربه بالنعال. خلونا نرحب بضيف الدكتور أبو علي الشيباني. مقدمة أبو علي الشيباني. أهلا وسهلا دكتور أبو علي. ابو علي الشيباني. أهلا وسهلا فيك دكتور أبو علي، تفضل الكلمة لك. انا كل ما اشوفك الاقي معاك بنات جديدة، تعرفهم ازاي دول؟ ابدا يا حسن، انا عرفت واحدة بس وهي اللي قالت لي الباقي. ألمانيا، يعني ألمانيا تحظر وتمنع أحد الجماعات التوحيدية. يعني لو فيها اساءة ادب مني ممكن بصلتين عشان البطاطس. رجعت مهرول إلى معلمي، قلت له ضاقت، قال وما هي إلا فرجت. قلت له مولاي ضاقت، قال وما الانفجار إلا فرج. قلت له ضاقت، قال يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. قلت له ضاقت، كافي تشلبت؟ شبيك؟ قال لا تحزن إن الله مع الصابرين. قلت له ضاقت، قال ويحك إن نصر الله قريب. قلت له ضاقت. كافي خرب. صور صور. اقول لك عمي، انت ابن من؟ انا ابن شايد. ابوك خوش المعم، بس انت ما تدري وين طالع غام. شنو هذا القهر؟ سبايدر مان. من العالم. ليش؟ اعطف نفسي واموت. ليش؟ من العراقيين. ليش؟ ايش جابك هنا؟ انت بامريكا وعايش هناك. حظي، انا حظي جابني، حظي جابني. والله الحمد لله. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا زوج؟ اهلا وسهلا يا زوج. احنا نريد ناخذ منك ملابس ببلاش، لان مو احنا فقراء، بس لان انت زوج. لان انا زوج تاخذ ملابس ببلاش. اي ببلاش. هيك يعني. هيك يعني. هيك داخل هنا. إيه. والناس داخلين. بس انا وياك. بس أنا. انت طاش وهاي ترى، بس انا طبيت. لا والله بس انت. وكاميرا ودنيا وتريد تاخذ ملابس. لو انت زوج وتلبسها انت؟ لا، انا راضي. تاخذها أعطيها. لا تلبسها انت. تلبسها انت. شوف تصور. نسائية معود. هاي ملابس نسائية. شوف هذا الفستان. ليش هذا؟ حلو عليه؟ حلو؟ حلو لبسه. يلا طب لي جوا. بس انت زوج اخذه ببلاش. انا اعطيك ببلاش. لبسه بس تقول انا زوج. انا زوج تلبسه جوا. اسمك هسه قوم اتذكره. امشي روح ما اريد يا عشرتك ما تفيد راح. مأجورين، عظم الله اجوركم بمصاب الله معنا. هاك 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 هاك. هاي القو بيها انت؟ بس خل اضبطها. بيها ضبط لازم يعني؟ لازم. ما شاء الله قوي قوي هاي لعبته. واصل مراحل بيها وايد. والله. والله. إيه. هاك شوف. مراحلها صعبة مو اشوف هاني. اي لا بس لا تتعلم منها يعني بسهولة. زين صار لك يلا تعلمت. لو عندك 10 مليون دولار ايش راح تسوي؟ راح اوزعهن على المواطنين، على الفقراء ما عندي اعطيه هاي. كذاب. الحجي يقول كذاب. هو يبوق الفقراء. الله ميسرها الله. ايش صار لك يا بالسوق؟ صار لي 35 سنة. 35 سنة؟ ايش عمرك انت؟ عمري؟ ايه. 34. 34 عمرك. و35 سنة صار لك بالسوق؟ إيه نعم. وفق ان شاء الله. والله عندي. بس اذا يعني هسه قبل لا تنولد بسنة تشتغل بالسوق؟ لا شنو السالفة؟ ايه. عمري 15 سنة أنا أشتغل بالسوق. صار لك 35 سنة؟ 35 سنة. انت مو قوي بالحساب الظاهر. ليش؟ انت تقول عمرك 34 سنة. 34 اي. بس صار لك 35 تشتغل بالسوق. يعني بالسوق 35، نقول 35 يعني. طيب يا صف بطل؟ أنا بالرابع ابتدائي. رابع ابتدائي. أكيد رسبت بالرياضيات وبطلت. لا. ها؟ لا بالرياضيات ولا. برا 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 حاجي. لا برا. Un minuto. Me lo como. Salsa y picante. اهلا وسهلا اهلا وسهلا حجي، تفضل تفضل، ما في حدا بالصالون، تفضل تفضل يا اهلا وسهلا. ايش شو حجي، وين ما عاد شفناكي؟ شو اخبارك؟ طمنا عنك. استريح تفضل. الله يعطيك العافية. طب ممكن تشرح لي حالتك ومن ايش تعاني؟ والله يا دكتور انا اعاني من التنمر يعني. يتنمر على خشمك يعني. كيف عرفت انت؟ اي لانه اكبر شيء فيك يعني. انا دكتور انا جاي اتعالج، انا تتنمر علي كيف؟ ما عليه والله يعني بدون قصد هذه يعني مو قصد. يلا المشكلة. طيب خذ نفس عميق. اي بس انتبه للاشياء بس. يعني انتبه لا تفرطها معك. يا دكتور يا دكتور يعني الى متى انا جاي اتعالج من الناس؟ شوف انا كنت اختبر ثقتك في نفسك. اي احد يقول لك ابو خشم ابو خشم زبد له، قول له لي اسم انا. دكتور خلص من حالة ابو خشوم. ايش اللي بخشم؟ انا لي اسم ترى، انا لي اسم. ما ادري يعني الدكتور كان مسميك كذا. خالد، خلاص استناني برا. ومن امامي انت بابا.